السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا متابعين قناة أثاث ثقة. الله يبارك، أثاث ثقة راهي عودتكم يعني بالجديد، ويوميا انا نقترح عليكم الجديد من هدايا، من جوائز، من غرف نوم، يعني الجديد تاع الاثاث يوميا في قناة أثاث ثقة. خويا اسامة، واش نقول للمتابعين تاعنا؟ المتابعين تاعنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، اليوم راح نديروا هاد la vidéo مخصص يعني كيما يقولوا les abonnés تاع الانستغرام. خاوتنا، وحنا رانا لهنا غير باش نرد لكم، ما تقولوش نسيناكم. اليوم جبنا لكم يعني مفاجاه، الاخ عبد الرحمن راح يعني عليكم. يعني خوتنا، هذه المفاجاة تاع هذا المرة يعني من العيار الثقيل، يعني تستاهلوا كل خير، صدقوني تستاهلوا كل خير. راكم تشوفوا هذا le salon، راكم تلاحظوا فيه الان يعني في الصوره، شوفوا la qualité تاعو، le salon L bombé، يعني صالون اللي غني عن التعريف وحبيتوه بزاف sur YouTube. خوتنا، هذا le salon راهو هديه من عند محل اثاث ثقة المتابعين اثاث ثقه، يعني المتابع اللي راح يفوز معنا في المسابقة يعني بالبركة عليه هذا le cadeau. الشروط تاع المسابقة سهلة جدا، ما عليكم سوى انكم تابونيو في le compte انستغرام تاعنا، ديروا j'aime في هاد la publication وطاقيو le maximum يعني واش تقدروا من les amis تاعكم. حاجة سهلة بزاف خويا اسامه. ملاحظة الاخ عبد الرحمن خويا، نشاورك في واحد الحوار. est-ce que يعني متابعين تاعنا تاع يعني عائلة تاعنا تاع اليوتيوب، est-ce que يقدروا يديبلاسيو الانستغرام؟ bien sûr، bien sûr، العائلة تاعنا تاع اليوتيوب ثاني تقدروا خاوتنا ديبلاسيو vers الانستغرام، تابونيو وطبقوا الشروط تاعكم. وكي العادة خوتنا، اثاث ثقة تفي بوعودها. شفتوا les chambres اللي مديناهم، عفوا، la chambre اللي مديناها وصلت للمتابعين تاعنا بالبركة. الحمد لله، يستاهلوا يستاهلوا، يعني شفتوا بعينكم خوتنا، يعني يستاهلوا كل خير. يربح la chambre مشكور وانسان يعني اخ، وكما يقول لك بالبركة عليه. بالبركة عليه. بالبركة عليه. وبالبركه كاع الفائزين اخ. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. خوتنا ومتابعينا الكرام، حاجة سهلة بزاف، شروط جد سهله، نشجعكم انكم تشاركوا فيها، وباذن الله باذن الله متابعينا يكونوا دائما رابحين معنا. هذا خويا سليم، ان شاء الله يفرحوا. بارك الله فيك. اخ وليد، معنا الاخ عبد الرحمن، وكما وعدناكم مرحبا بكم، ورانا لهنا ولا تطلبوها نجيبوها لكم. هذه هذا الخطرة واش احنا طولهم الاخ وليد؟ لكم الحاجة اللي تبغوها. واش نعطيهم؟ كروسه مرسيدس، كروسه مرسيدس نجيبوها. ان شاء الله، علاش لا، يستاهلوا كل خير. اثاث الثقة نجيبوا لهم مرسيدس. مازال خوتنا. مرحبا. خوتنا، باذن الله قلنا لكم هذا الصالون راهو cadeau، راهو cadeau من عند محل اثاث الثقة للمتابعين فقط تاع الانستغرام تاع اليوتيوب. تقدروا ديبلاسيو vers الانستغرام، حاجة سهلة. واثاث ثقة يعني ما دير لكمش برك هكا جوائز، راهي عندكم ثاني la chambre الملكه، تقدروا تروحوا اليوتيوب تشاركوا، عندكم même تخفيضات في البث المباشر، يعني كل live نديروا تخفيضات للمتابعين. مثلا une chambre لحقنا وين une chambre دير 14 مليون 800 درناها ب 10 800 الاول متصل. هذا un jeu نلعبوه مع بعض وتستاهلوا كل خير خوتنا، نشكركم. فيما يخص الشروط عبد الرحمن؟ نعم. فيما يخص الشروط. الشروط سهلة جدا، abonner، دير j'aime في la publication، طاقي les amis تاعك في les commentaires، هكذا حاجة سهلة. راك يعني مطبق جميع الشروط، حاجة سهلة بزاف. نشكركم خوتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم خوتنا.